عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي؟ في مطبخ ماما دولت. ازيكم عاملين ايه؟ طبعا انتوا عارفين صوت مين؟ سمر. ازيكم عاملين ايه يا حبايبي؟ انا بقالي كتير ما بعملش فيديوهات معاكم ولا بطلع اتكلم، بس النهارده فيديو مهم وفيديو حلو ولذيذ زيكم النهارده عشان ماما عاملالي بسبوسة. شايفين التفاصيل والمكسرات؟ ماما عاملاها عشان اصلا خاطري، عشان عيد ميلادي. هو ان شاء الله عيد ميلادي بكره 19/11، بس احنا ان شاء الله الفيديو هينزل لكم النهارده يوم 18. عايزه بقى دعوه حلوه من قلبكم، لان انا بجد الفتره دي محتاجه دعاوي، وكل اللي موجود يشوف ويحط لايك لماما ويقولها تسلم ايدك على التفاصيل والحلاوه. وبجد والله يعني الصوره ظلماها، يعني بجد حاجه جميله جدا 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 فوق ما تتخيلوا. بس هي عاملاها عشان عيد ميلادي على فكره يا جماعه. يعني انا جايبه الدقيق ده تقريبا من اسبوعين، قلت لها يا ماما اعمليه يوم عيد ميلادي، عشان هي حبيت ان هي تفرحني وتعمل لي حاجه حلوه انا نفسي فيها. فانا هقول لكم المكونات عشان لو حد حابب ان هو يعملها، بس لو غلطت في حاجه معلش يعني اعذروني. معانا نص كيلو دقيق بسبوسه، بتجيبوه من عند اي عطار او من اي سوبر ماركت كبير. ومعانا سايب يا جماعه، دقيق بسبوسه سايب. ومعانا نص كوبايه جوز هند، ونص كوبايه ميه، نص كوبايه ميه، كوز كوبايه هند، ونص كوبايه سمنه. تمام. ماما عاملاها بالميه مش عاملينها باللبن، بس انتوا لو عندكم لبن حطوا كوبايه لبن. احنا حاطين ميه، كوبايه ميه او نص كوبايه ميه، تضربوهم بقى مع بعض وتحطوهم في صينيه. يعني ولو في حاجه غلط معلش بقى اعذروني، انا طبعا عارفين انا هقول لكم المكونات صح فاشله يعني. نص كيلو دقيق بسبوسه اللي هو السومولينا سايب من عند العطار. ربع كوبايه جوز الهند. نص كوبايه سكر. نص كوبايه سمنه. انا عاملاها بالميه يا حبايبي، بتطلع جميله جدا. واللي عاوز يحط لبن يحط، يعني حوالي كده، يعني من كوبايه الا ربع ميه لكوبايه ميه. هي متبقاش سايبه خالص، بتبقى يعني العجينه ماسكه شويه. حبايبي اهم حاجه معلقتين كده عسل نحل لو موجود، لو مش موجود يبقى عسل تقيل، لو مش موجود عسل تقيل يبقى عسل كلوكوز. معلقه كبيره كده عسل كلوكوز. كل ده يا حبايبي ما بتتعجنش طبعا، بنلم كده العجينه بالميه، وبعد كده بندهن الصينيه سمنه وبنحط العجينه وبنسويها كده، بنحط ايدينا كده بشويه ميه وبنسويها. وسواء تحطوا مكسرات، تحطوا سوداني ساده جميله برضو بس. وتدخل الفرن على 180 درجه لمده نص ساعه. والشربات كوبايتين سكر وكوبايتين ميه يغلوا، ونص ليمونه. نطفي ونحط الفانيليا، والشربات سخن والبسبوسه سخنه. بس كده يا حبايبي. لو عجبكم الفيديو متنسوناش في اللايك والشير والاشتراك في القناه، تفعيل زرار الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. يلا كملي يا سمر. ويا جماعه بقى انا عايزاكم بقى كل يشوف الفيديو ده يقول لي كل سنه وانت طيبه يا سمر، وسنه سعيده عليكي، وتدعوا لي دعوه حلوه عشان الفتره دي انا محتاجه دعاوي حلوه قوي. لان انا امبارح والله يا جماعه شفت يوم يعلم بيه ربنا. فعلا والله يا جماعه نصيحه من اختكم ليكم، الدنيا مش مستاهله. يعني انا فجاه وقعت كده وانا عادي يومي الصبح، رحت شغلي عادي وقابلت اصحابي وكنت بضحك وبهزر، وقبلها كنت في رحله وخارجه ومفيش اي حاجه. وفعلا وقعت مره واحده وبس. هرجع اقول الحمد لله ان احنا احسن من غيرنا، ان احنا بنقف على رجلينا وبنقول الحمد لله. وعايزاكم يا جماعه تحطوا لايكات كتيره جدا، وعايزه الفيديو ده يوصل لكل واحد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.